كنعبر عاوتاني بي سي. كاين اللي مازال كيتلفوا اش من باغيلوغرام غادي ياخدو. باردون. دونك هادي هي لو بوان ان tout simplement. Donc n image de A, donc يعني أن AN égale à CB. كون قالوا لينا كي ترانسفورم B en C راه غتجي هي هادي غتجي هنايا. قال لك montrer que B est l'image de N, donc ردوا معايا البال هنايا. Montrer que B est l'image de N par la translation qui transforme D en M. Donc B, غنعاود نكتب هاد لا فراز وبغيت نكتبها B image de N par la translation qui transforme D en M. Donc كنسميوها deux vecteurs dm. إلا كان qui transforme M en D كنديرو هنا M D. يعني كنمشيو من D نحو M. باش غنعرفو قال لك راه ماشي قال لك سير رسمها، قال لك مونطخ يعني علاش ان هي بي هي ايماج دو ان. اذا اش كنقول لكم في الدرس راه خصنا نفهموا هاد لي فراز. اش كتعني هادي؟ كتعني ان بي ايماج دو ان، يعني ان بي كتساوي دي ام. دونك خصنا نلقاو هادي. دابا هاد الاكسبرسيون هادي غير ترجمت لكم هاد الجمله شنو كتعني، ماشي مازال هادي راه حتى هي خصنا نديرو ليها لا ديمونستراسيون. Donc NB égale à DM. Donc pourquoi NB égale à DM؟ ماشي باش غنعرفوا عاوتاني كنعتمدوا على لي دوني. شنو عندنا في لا كيسيون الاولى؟ عندنا سي، عندنا ام ايماج دو دي par la translation. Donc قال لك DM égale à C. On a d'après la question 1 وشوفوا كيفاش كنبينوا. on a dm égale à AC. وبزاف منكم في هاد اللحظه هادي غيقولوا اش كيدير هذا، علاش اشنو بغا هذا. حيت شنو كنديرو كنمشي بعدا نشوف لا فيغور راه قبل ما نبدا نكتب. عندي دي ام ايكال ا سي ياك هادي كاينه، وعندي في لا دوزيام كيسيون باللي ا سي ايكال ان بي حيت هذا باغيلوغرام. دونك الا كانت هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي، دونك هادي وهادي غيكونوا متساويين. هادشي اللي بغيت نكتب دابا، غير خصني ندير لا ريداكسيون. دونك ا ام ايكال ا دي ام ايكال ا سي. هي هادي اصلا وجدوها ليا كوم ان. وشوفوا اشنو غادي نكتب، حيت ما عنديش ا سي كتساوي ان بي، ما قالوهاش ليا. اشنو قالوا لي في لا كيسيون الثانيه؟ قالوا لي بلي غير ان ايماج دو ا comme n image de A par la translation qui transforme C en B. يعني la translation CB. اش كيعني هذا؟ كيعني ان ACBN est un parallélogramme. Donc ACBN est un parallélogramme. est un parallélogramme. علاش بغيتو parallélogramme؟ حيت انا في لا كيسيون قالوا لي غير ان ايماج دو ا. اشنو كيعني ان ايماج دو ا؟ يعني ان ا ان كتساوي سي بي. ما قالوش لي بلي ا سي كتساوي ان بي. ولكن انا باش غنجبد بلي خص ملي هادي كتساوي هادي، دونك هذا سي تان باغيلوغرام. وإلا كان باغيلوغرام علاش بغيتو باغيلوغرام؟ حيت إلا كان باغيلوغرام لي دو فيكتور اوبوزي كيكونوا ايغو. دونك ا سي عندي لو دروا باش نقول بلي ا سي ايكال ان بي. الوغ ا سي ايكال ان بي. هادشي كله اللي كتبتو هنا غير باش نقول هادي، مع العلم ان في ليكسبرسيون 1. دونك انا غنسمي لا كيسيون 1 باش ما تخلطش لي مع هادي. درتها ديريكت حيت هما عطاوها ليا ديريكت في لا كيسيون الاولى، قالوا لي دي ام ايكال ا سي. ولكن لا كيسيون الثانيه اذا شنو بغيت هاد لي دوز اكسبرسيون هما الا شفتو معايا هنايا عندي دي ام ايكال ا سي و ا سي ايكال ان بي. دونك دي ام ايكال ان بي. دونك d'après 1 et 2, les deux expressions 1 et 2, on déduit que
on déduit نستنتج أن que NB égale à DM. NB شنو هما هي هادي NB égale à DM. وملي NB égale à DM, donc B est l'image de N par la translation qui transforme D en M. علاش انا في الاول ديال لا كيسيون رديت لكم هادي لهادي، حيت الا ما عرفتيش تكتب هادي بحال هكا ما تقدرش تجاوب على لا كيسيون. يعني ملي كيقول لي بي ايماج دو ان ام ايماج دو دي، يعني ان دي ام كتساوي ا سي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم دي ان ام، يعني ان بي ايكال دي ام. باغ كونسيكون هادشي راه شويه غيجيكم في الاول صعيب، ولكن مع كثرة التمارين راه غادي تفهموا. باغ كونسيكون ان اي l'image de B ou le B image de N. Et là, B, là, on dit B image de N. B est l'image de N. B image de N par la translation. Et là, N image de B. N est qui transforme M en D, mais c'est D en M. Par la translation. وفي الشكل غادي تبان لكم الا قلنا ان بي، الا درت بي ان يعني كي ترانسفورم ام اون دي، ولكن الا قلت ان بي غادي لتحت يعني كي ترانسفورم دي اون ام. باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم دي اون ام، ولا كنكتبو غير لا ترانسلاسيون دي ام، هادي راه كتعني كي ترانسفورم دي اون ام. دونك نتمنى ان هادشي توضح لكم. دونك خرجنا، دونك غتمشيو تشوفوا بعدا الدرس هو الاول كما قلت لكم، غتخرجوا بان دون ان باراليلوغرام الا كانوا دو فيكتور ايغو، راه الا كانوا كل دو فيكتور امبوزي كيكونوا ايغو، ا بي ايغال دي سي، سي بي ايغال دي ا، سي دي ايغال بي ا، هادو كلهم متساويين. وحتى الا كانوا عندنا دو فيكتور ايغو، مثلا قلتي لي انت ا بي ايغال سي اف، هادو راه كتستنتج منهم انا جوج حوايج، عندنا لو كوادغيلاتير ا بي اف سي، هاد ا بي اف سي كيكون باراليلوغرام. وكاينه حاجه اخرى هو ان بي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم سي اون اف. نقدر نقول اف ليماج دو سي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي. هادشي كله كيعطيوه لكم في لي دوني، ولكن الا عرفتي تلعب بهادشي وفهمتي مزيان شنو هي لا ترانسلاسيون كيفاش هادي تخرجها من هاد لافراز، راه ان شاء الله ما غاديش تلقى مشكل في لي فيكتور ترانسلاسيون، وهما اللي عندكم عاوتاني في 3 اني كولاج وكاينين في لي نيفو اخرين. غندوز ليكزارسيس 3. قالوا لينا ا بي ان سيغمون، كنبقى غادي ايطاب باغ ايطاب، مبقاش نبقى نرون ا بي ان سيغمون. غناخذ ان سيغمون عطاوني لا لونغور ديالو ما عطاوهاش ليا، دونك غناخذو كيما بغيت انايا. ناخذ ان سيغمون ا بي، ها هو ان سيغمون ا بي. قالوا لي c'est le symétrique de A par rapport à B. Là, la symétrie centrale, c'est le symétrique de A par rapport à B. Par rapport à B, donc B انت واقف هنايا par rapport à B، النص ديال الطريق جاي غادي لداركم، وصلتي هنا وصلتي النص ديال الطريق وكتمشي نيشان، دونك فين غتكون داركم في شي بلاصه هنايا، ولكن حيت هنا النص خصني نزيد نطول بعدا الطريق، نطول الطريق نقدروا نطبقوا لو كومبا ولا نطبقوا لا ريغل. دونك هادي هي لو سيميتريك ديال مازال باردون، خصني نعبر هنايا. شوف واش هاد لا ديستونس هي هادي، دونك خصني نزيد شويه باش يكون النص ديال الطريق. دونك هادي هي لو بوين شنو سمينا le point C. هذا le point C. ونبقى غادي قال لك faire une figure هي هذه اللي درت، soit c'est le cercle de diamètre AC. Donc le cercle وتبعوا معايا le cercle de diamètre AC. شنو هو le diamètre؟ هو القطر. le diamètre AC إلا كان le diamètre AC شنو هو le centre ديالها؟ le centre ديالها هو B. علاش؟ حيت ملي سي سيميتريك دو ا، دونك لا ديستونس ا بي ايكال لا ديستونس بي سي. دونك الا غناخذ لو سيركل لو سونتر ديالها هو بي، وهذا هو لو غايون ديالها، دونك هذا هو لو سيركل سي.
نخرج هادي باش ما نضربش عليها نسميو لو سيركل سي. قالوا لينا ابخي soit D un point de cercle. Un point dans le cercle يعني خذوا هذا هو لو سيركل. هذا الخيط الابيض اللي داير هنايا هو لو سيركل. هذا الداخل لانتيريور دو سيركل وبرا ليكستيريور ديالو الداخل برا. ولكن فينا هو لو سيركل هو هذا. ملي كيقول لي دي ابارتيان او سيركل كتاخذو فين ما بغيتي على لو سيركل. ما ناخذوش بيان سور في السي باش ما يشدش ليا بلاصه سي ولا بلاصه ا. غناخذها مثلا هنايا point D. Démontrer que le triangle ACD, donc ACD ماشي ABD لأن عاد بانت لي هنا خص يكون ACD حيت ABD ما نعرفوش واش ريكتونغل نو AC. دونك بلا ما نرسمو ها هو هاد لو تريونغل هذا حيت ما عنديش انا مسطره طويله. هاد لو تريونغل نديروه بان كولور تريونغل ACD. علاش غادي يكون ريكتونغل؟ كاين دي زيلاف اللي كيقول لك راه عنده اونغل دغوا باش عرفتي عنده اونغل دغوا. ملي كيقول لك ديمونطري هنا كيولي ستيلو والورقه ولا اقل. ما غنمشي نرسم ما غنمشي نهضر واش هادي فيها 90 ولا ما فيهاش. ما غاديش نبقى نشوف بعينيا لا بروبريتي هي اللي غتفكني. ملي كنشوف انا تريونغل ريكتونغل لو سيركل هذا راه سيت هادي واحد لا لوسون تري امبورطون كيدمونطريو باللي لو تريونغل ايت ان تريونغل ريكتونغل بلا ما نستعملو لو تيوريم دو بيتاغور لان اصلا نتوما مازال ما قريتوهاش لو تيوريم ريسيبروك دو بيتاغور. غنستعملو لا بروبريتي. شنو هي اش كتقول لنا البروبريتي؟ كتقول لنا باللي الا كان عندي واحد لو سيركل وكان واحد لو تريونغل خديتو لداخل ولي بوين كاملين على لو سيركل واش يكون ريكتونغل؟ الله اعلم. امتى كيكون ريكتونغل؟ خاص يكون لو دياميتر ديال لو سيركل ان دياميتر واحد من لي كوتي ديالو. إلا كان لو دياميتر ديال لو سيركل واحد من لي كوتي لي 3 كوتي ديال لو تريونغل هذاك لو تريونغل غيكون ريكتونغل. هذه كونديسيون الاولى. ولكن كاين واحد الكونديسيون خاص لو troisième بوين يكون appartient à C. Donc c'est obligé que D appartient à C. Pourquoi? Si on prend par exemple un cercle de diamètre AB et je prends D à l'extérieur de C. Est-ce que le triangle ABD est un triangle rectangle? واش قائم الزاوية ولا لا؟ Non. Pourquoi? واخا عندنا ان ديامتر و AB ولكن خاص لو troisième بوين يكون على السيركل. إذا لا ريبونس ديالك باش تعتبر صحيحة خاصك جوج حوايج تقولهم. تقول باللي هذا ديامتر وتقول باللي دي ابارتيان ا سي كي تعتبر الجواب ديالك صحيح. كاينين دي زيلاف اللي كيقول لك غير دي كيقول لك راه عندها واحد الضلع قطر هو دياغونال. دونك لا ريبونس ديالك كتعتبر نصف الجواب. دونك شنو غادي نكتب؟ اون AC donc le segment AC est un diamètre de C et تقدر تزيد بلي AC est un côté du triangle ADC ولا اوتوماتيكمون ملي كنقولوا ADC راه AC داخل فيه et D appartient à C. هذا لو سامبول ديال appartient. Donc ADC est un triangle rectangle. وكنكملوا لا فراز rectangle en D. راه اي تريونغل خديتيه يكون لو كوتي ديالو AC غيكون ريكتونغل. خديتي مثلا هذا غيكون ريكتونغل. خديتي هذا كاع لي تريونغل المثلثات كاملين اللي واحد اللي AC الضلع ديالهم غيكونوا دي تريونغل ريكتونغل à condition ان لو troisième point appartient au cercle C. هذه ردوا ليها البال. كاين تقدر دير لا ديمونستراسيون بالطريقه ديالك ماشي المهم انك تقول هذه ابارتيان. كاين اللي غيقول لك او ا بي سي ا دي سي ابور ديامتر ابور كوتي ان diamètre de triangle de cercle C et D appartient à C. Donc ABD ADC est un triangle rectangle en D. Donc كتب بالطريقه اللي بغيتي. يعني درت لك لا ميثود لا بلو سامبل. هذه la question 2. On passe maintenant à la question 3.
La question 3. On nomme D la perpendiculaire à D passant par B. هذه عاوتاني من بين الأسئلة اللي كيحصلوا فيها لي زيلاف. عندي دو كونديسيون عاوتاني خصني نحترمهم. La perpendiculaire à AD. La perpendiculaire à AD passant par B. يكون دايز من B ويكون perpendiculaire à AD. لأن أي droite خديتيه perpendiculaire هادو كلهم دي droite perpendiculaire à AD. ولكن اللي دايز من B واحد هو هذا. دونك غتاخدو بعدا أونغل دغوا هنايا. نتوما غتستعملو ليكير ويكون دايز من B. هذا هو لا droite. دونك حتى عرفت جوج حوايج أنه perpendiculaire à AD et passe par B. On nomme D. Donc السمية ديالو هما D. Montrer que CD est parallèle à D. Montrer que CD est parallèle à D. CD parallèle à D. هنا عاوتاني سهل الممتنع. سؤال très simple. Donc la question est très simple. ولكن إلا ما كنتيش شاد شي حاجة من بروميير اني ما غتجاوبش. إلا كنتي ديما إلا كنتي نتا راسك فيه غير داك الدرس اللي قرايتي داك لو تريونغل ريكتونغل اي سيركل وعرفتي غير دوك لي بروبريتي اللي قريتي في داك الدرس اكيد انك راه مازال ما كتقراش الرياضيات. خاص داكشي ديال بروميير اني حيت دابا لي ليف اللي ضابط بروميير اني شنو كيقول اش كيشوف اشنو بينا في السؤال السابق. قلنا بلي تريونغل ا سي دي تان تريونغل ريكتونغل اون دي. رسمنا دابا واحد لا droite دي بيربونديكولير ا بي BD. Donc les deux droites sont perpendiculaires à une même droite. Donc ils sont parallèles. هذه قريناها في première année de collège. أنا إلا عندي deux droites perpendiculaires à une même droite. إلا كان هذا perpendiculaire لهذا هذا perpendiculaire donc هادو automatiquement كيكونوا parallèles. إلا كتبتي هادشي راه جاوبتي ولكن راه صعيب باش طيح عليك اليدي إلا ما كنتيش عاقل. إذن هادو من بين الأمور اللي خص ديما تكون باقا معاك. يقدر مثلا عاوتاني يكون جوج droites parallèles هادو parallèles يكون واحد perpendiculaire à l'un donc elle est perpendiculaire à l'autre. هادو حاجة بسيطة ولكن خصنا نخدمو عليها. إذا شنو غادي نقول on a pardon on a la comme ADC est un triangle rectangle en D, donc AD perpendiculaire à DC. Et comme هذه معطى عطاوه لينا AD perpendiculaire à AD comme D perpendiculaire à AD. Donc عندي deux droites AD DC و D بجوجهم perpendiculaire à AD. كتشوف الشكل فين كيبان لك اش كتكتب راه كنشوف بعدا شي غنكتب عاد كنكتب هذا perpendiculaire هذا perpendiculaire donc D et DC sont parallèles. Alors DC parallèle à D. هذا parallèle وهذا perpendiculaire. دونك نتمنى دائما هاد لي سامبول ديال باراليل بيربونديكولير كيتلفوا لكم راه غير كنصغروا هادو دابا بيربونديكولير هادي هادو اي سون بيربونديكولير راه كنصغروها هكا وكنديروا لي سامبول ديالها. هادو عاوتاني دو دوات سون باراليل كنصغرهم وكندير له سامبول ديال باراليل باش نبقى عاقل على لي سامبول. نتمنى انكم استفدتوا وشوفوا لا بارتي الاولى بعدا وديروا لي سي راه كاين لا ديسكريبسيون غتلقاو فيها لو دوفوار. ونتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.